يا هلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست ملفات طبيب المقدمة من السعودي الألماني الصحية. دائما من أهم المناسبات اللي تحصل إنه أستقبل مولود جديد في بيتي، فرحة جديدة تعم الأسرة وتعم الفرحة للجميع. ولكن لما أستقبل البيبي في رمضان تكون الفرحة فرحتين ومختلف الشعور. عاداتنا في رمضان مختلفة، فكيف تكون الرعاية بالنسبة للأم خاصة في المنزل مع عادات كبيرة وأيضا كرم كبير يحصل دائما؟ خلينا نفتح هذا الموضوع ونلقي الضوء عليه أكثر مع ضيفتنا اليوم الدكتورة منيرة الطريف، أخصائي أول أمراض النساء والولادة. أهلا وسهلا فيكي، يا رمضان كريم. هلا حبيبتي. يعطيك العافية. الله يعافيك. دائما يعني استقبال مولود جديد الفرحة تصير مو طبيعية. أكيد طبعا. أكيد، أيوة. ولكن المرأة تصير حساسة أكتر، حساسة ونفسيا وجسديا. نفسيا وجسديا. طيب خلينا يعني نقول رمضان دائما في عادات مختلفة. أشهر عادة عندنا الولائم. طبعا يعني احنا ما شاء الله تبارك الرحمن الجمعات والأهل والناس برضو مع المولود الجديد تبي تزورك تبي في تشوفك؟ أوقات مختلفة، فحيكون ضغط كبير على الأم والمولود. نعم. فلازم الأم تكون مرة متيقنة أنها هي تستطيع وما تضغط على نفسها أبدا. أبدا. كثير عندنا الفكرة جاك ضيوف لازم السفرة من هنا لهناك، ولا عيب؟ طبعا. طيب أنا لسه والدة، يعني لسه أبغى من يعتني فيني وأبغى أستعجل على نفسي إني أدخل المطبخ. لا زوجي راجع من الدوام، لا رمضان، عيالي صايمين. طبعًا الأم إحنا دايمًا نقول لها حاولي قد ما تقدرين ما تضغطين على نفسِك ولا تجنين على نفسِك، لأنه راحتِك النفسية حتأثر على راحة طفلِك. أهم حاجة عندنا إنِك أنتِ تكونين تنامين كويس، تاكلين كويس، ترضعين طفلِك بطريقة صحيحة. إن شاء الله على خير وعافية، خلصتِ نفاسِك في رمضان قدرتِ تصومين ما فيها أي إشكالية، ما قدرتِ تصومين الحمد لله على قولتهم دين يسر وسهالة. موضوع إنِّك أنتِ تقومين في البيت لازم يكون فيه على قولتهم support system في العائلة، لازم زوجِك يكون عارف، فيه دعم مع الأهل. الحمد لله على قولتهم الحين على قولتهم الدنيا سهلت، الدنيا صارت سهلة. أسهل أسهل. الدنيا سهلة، المطاعم نعم. موجودة، الأهل موجودين ما شاء الله، الأقارب حتى الجيران ما شاء الله ما يقصرون، خاصةً لمّا نعم. يعرفون إنه في أم توها والد. نعم. هذا ينطبق على لما تكون الولادة طبيعية وقيصرية أيضا ولا؟ طبعًا إحنا طبعًا الطبيعي والقيصري كلها يعني تتأثر الحالة النفسية للأم بسبب الهرمونات والتغيرات الجسدية وكل هذا، وطبعًا لخبطة النوم مع مولود جديد وهالشغلات هذه، لكن المجهود الجسدي والجرح الاعتناء بالجرح في القيصرية بيكون أكثر. صعبة الوحدة عندها عملية قيصرية إنها تقوم وتعتني وتتحرك بسهولة زي الوالد الطبيعي، فهذا يكون مضاعف الجهد حقها. في بروتوكول مثلا معين إنه لازم تراعي اللي والدة قيصري حتهتم في ولدها، لا حتهتم في البيت، لا يعني؟ طبعًا إحنا نفضّل دائمًا إنه لا تستخفي في موضوع المسكنات، مسكنات موجودة عند اللزوم تاخذينها. في بعضهم يحاولوا يقهروا نفسهم إنه لأ أنا ما أبغى مسكن، لأ تاخذين المسكن، الحمد لله في مسكنات آمنة للرضاعة وآمنة عليكِ، تستخدم بطريقة معينة، طبعًا بعد وصفة الطبيب، ما تاخذين أي حاجة من عندِك، والأمور سهلة الحمد لله. الحمد لله. طيب خلينا يعني نتطرق ل بعض الأمهات يقول لك أنا لازم أصوم، ما إمم. تعودت إني ما أصوم، إمم. حتى لو إنه بتقول لي الدكتورة أنا لازم أصوم. ما هي المضاعفات اللي ممكن تكون، يعني خاصة إنه أنا برضع؟ إحنا ما إحنا ضد الصيام، في حال إنها هي تعوّض وقت الفطور بطريقة صحيحة، خاصةً السوائل، الشربات، يعني هالشغلات هذه عشان ما يجف الحليب عندها. طبعًا الفوائد حقة الرضاعة مرة مهمة للمولود، فما تستهين، يعني دائمًا المولود ييجي أولًا. تقدر بعدين إن شاء الله تعوّض تعوّض الصيام الصيام، نعم. وإن شاء الله نعم، سهلات على نعم قولتهم. أي. سهلت صحيح. هو يعني كثير أمهات يكونوا توها أم جديدة، والأم الجديدة لسه هي حايسة، لسه ما هي عارفة إيش اللي حاصل، بس في نفس الوقت بتبين إنها ست بيت كويسة. فهنا الضغط ترى كبير طبعًا. نفسيًا أكثر من إنه والله جسديًا. طبعًا إحنا الضغط النفسي للأسف لأنها تحاول تصير سوبر ماما. تبغى تنتبه للبيبي، تبغى تنتبه لبيتها ولزوجها، ما تسوي نفسها إنها ما تحتاج أحد، وهذا غلط. الدعم أساس ولازم الكل يعرف إنها هي تحتاج هذا الدعم من الأهل ومن الزوج.
وأحب أحرش يعني أحط يعني قوسين تحت الزوج، لأنه خاصة إذا كان أول مولود ما يكونون عارفين إنه الأم متعبة مجهدة وتحتاج عناية. سوبر ماما هذا إن شاء الله لاحقة عليه، لكن في البداية تحتاجين كل الدعم اللي أنت تقدرين تاخذينه. قد ما تقدري تريحي نفسك. بالضبط. نعم. طيب خلينا نتطرق أيضا لنوعية الأكل اللي المفروض تاكل. إحنا بنتكلم إنه تغذية، أنت في مرحلة رضاعة، يعني في أحد بيتغذى صحيح. منك، فالمفروض الأكل إيش اللي يمنشن الدكتور أو إنه يحرص على وجوده؟ طبعا احنا دائما نقول الاكثار من السوائل هذا اساسي جدا لادرار الحليب. التغذيه تكون متوازنه جدا، خضار، لحوم، الاشياء الاساسيه. نبتعد عن الاشياء اللي فيها غازات، بقوليات، هذه اللي ممكن تسبب غازات للطفل. لكن في الاساس يعني للرضاعه الطبيعيه نفسها في رمضان ولا غير رمضان. وبالعكس رمضان في شربات، فتنبسط في الشربات. هذا يخليني يعني رمضان ما شاء الله السفرة مليانة، بالضبط. ولكن مو صحية دائما. الأغلب المقالي طبعا أكثر، حلويات أكثر. هذا هو المقالي والحلويات، طبعا ما أنت محرومة منها، خل تنبسط مسكينة. عرفتي؟ لكن الفكرة أنه يعني الاتزان حلو، الاتزان في كل شيء حلو. اشتهيتي عن خاطرك شوي كولي، لكن يعني ما تشدين على نفسك، وعشان بعد الطفل ياخذ تغذية حلوة. حلو. الحركة بالنسبة للأم، يعني إلا ما تبغى توقف شوية في طبعاً. المطبخ، الحركة هذه الطويلة تناسبها ولا لا؟ الرياضة تناسبها ولا لا في رمضان؟ طبعا احنا يعتمد على نوع الولادة. الولادة الطبيعية إذا كان أمورها تمام، لا يوجد غرز ولا جرح، أمورها ممتازة، تقدر توقف، تقدر تعمل اللي يعني تحتاجه في المطبخ بدون أي ضغوط، على قولتهم بشكل طبيعي يعني. لكن أي جرح بالولادة الطبيعية أو في القيصرية هذه يحتاج لعناية. طبعا دائما نقول اللي عندها جرح ولادة طبيعي معناتها تقريبا أسبوعين، يعني ما يفضل أنها تتحرك كثير، ما يفضل أنها وضعيات معينة في الجلوس تتباعد عنها، هذه جزء من عناية الجرح نفسها. القيصرية حتاخذ وقتها شويتين، لكن بالعكس إحنا نحب الحركة الطبيعية بدون إجهاد زائد عن اللازم. الفكرة فقط بعد بالرياضة نفس الشيء. في البدايات يعني إذا كانت ولادة طبيعية ما فيها أي إشكال ولا فيها جرح، تقدر ترجع لحياتها الطبيعية بدون أي يعني مشاكل. لكن القيصرية لا، بعد استشارة الطبيب، خاصة إذا كانت قيصرية مثلا فيها مضاعفات لا سمح الله، فيها التصاقات، فيها التهابات للجرح، فلا هذه يبي لها شوية وقت، يمكن 2-3 إن شاء الله على خير. جميل. دائما لما نقول رياضة أو رمضان دائما ارتبط بالمشي. هل تقدر تمشي عادي؟ والله قادرة تسوي رياضة ولكن تمشي، مشيها يكون قبل الفطور ولا بعد الفطور؟ طبعا احنا نفضل انها ما تمشي وهي صايمة، لأنه دوخة وإجهاد، بيصير عندها نوع من أنواع الجفاف. فيفضل أنه مثلا والله بين الفطور وبين السحور تاخذ لها كذا أبو، حتى مو بدون إجهاد، يعني أبو نص ساعة كذا مشي طبيعي بدون هرولة بدون ركض، يعني حاجة عشان ما تأثر على جرحها. لكن المشي بشكل عام إحنا معاه، وبالعكس يقلل الإصابة بالجلطات بعد الشر بعد الولادة. نعم، جميل جدا. الدعم النفسي أشرتي عليه وبقوة، وحطيتي أقواس وحطيتي خطوط تحت طبعاً. الزوج، ولكن دايما الأم إذا كان عندها أطفال قبل، هنا في مشكلة. أنا كيف أوازن بين الجديد وبين اللي موجود اللي متعلق فيني، إذا خاصة لما يكونوا أعمار متقاربة؟ هنا متهيألي نفسيا تحتاج. طبعا لأنه بعد في حاجة اللي هي الغيرة بين الأطفال، بس في هذه مشكلة بيبي ثانية. جديد، يعني هنا مشكلة ثانية. بس إنه طبعا هذه تبدأ الموضوع حقها العناية فيها من قبل الولادة، تجهيز الأطفال إنه فيه مولود قادم، حتعتنون معايا وهذا أخوكم ولا أختكم وتنتبهون له، يعني عرفتي تحديدا إنه أنت تخلين العائلة كلها تعتني بالطفل معاكي، مش إنه لا هذا أخوكم بعدوا عنا لا تطيحونا لا مدري هذا بالعكس بيبين إنه في حدة، وهذا اللي بيسبب مشاكل بين الأطفال. لكن لما أنت تقولين لا والله من بدري ترى أنت تعتني بأخوك معايا، أنت تنتبه له معايا، بالعكس حيكون تجربة جميلة بالنسبة لها يعني. وإحنا شفنا ما شاء الله تبارك الرحمن في بعضهم الأطفال يجوا متحمسين للطفل الجاي الجديد. بالضبط، وتلاقين ندخل عليها اسم الله وهي عرفتي هي البيبي مثلا ترضع أخوها وهكذا. فكان بالعكس يعني هي زي ما قلت لك يبدأ قبل الولادة.
جميل. مستشفيات السعودي الألماني بالعموم عندها دورات توعية للأمهات. ما دور هذه وليش بنحاول قدر المستطاع نوعي كثير لهذه الدرجة؟ لأنه للأسف في أفكار كثيرة عن الولادة وبعد الولادة. الحين السوشيال ميديا ما شاء الله ما قصر شات جي بي الموضوع. تي بالضبط، شات جي بي تي، أيوة، الدكتور الجديد شات جي بي تي طبعا، وتيك توك. نعم. كله يطلع في تيك توك، دكتور أنا قريت في تيك توك، أنا شفت في تيك توك. فإذا أنت ما وعيتيها بالصح والغلط، هنا حتدخل في مرحلة الغلط وحيصير لها مضاعفات لا سمح الله، لها وللطفل. نعم. من واقع تجاربك إيش حالة ما تنسيها؟ كثير كثير. طبعا يعني كانت أسوأ حالة يعني مرينا فيها، يعني أظن رمضان الماضي أو اللي قبله، إذا بس حاجة ما تنسى. واحدة الله يهديها بكر، عطوها أحد من أهلها نظام خلطة عشان تولدين بسرعة. أيوة، تحويجة كذا، أعشاب على سواليف على قرفة على سواليف خايسة كذا، سووا لها ترمس وقاعدة تشرب فيه. هي حامل ولا ولادة؟ حامل جاية علشان تولد. أوكي. فللأسف في رمضان كان يعني إحنا عندنا اللي هي حالة إسعافية في الطوارئ، اللي هي جت في حالة انفصال مشيمة، الطفل متوفي بسبب اللي هو الأعشاب هذه اللي شربتها، سببت لها تهيج في الرحم وانقباضات غير مدروسة في البيت جالسة تعملها. فللأسف كانت جدا حالة مأساوية. فلو سمحتوا لا تأخذون أي حاجة بدون استشارة الطبيب. يعني هذه مدرسة مهمة وهذا موضوع مرة مهم. طبعاً. مسألة الأعشاب الطبيعية، أمهاتنا ما قصروا ما شاء الله عليهم. طبعاً. دكاترة أو هم والدكاترة أعداء يعني. لا نحن كنا ناخذ، نحن أثر علينا. أنا مع فريق الأمهات ترى. مع فريق الأمهات. في أشياء حلوة خاصة بعد الولادة اللي هي حقة النفاس، لكن في أشياء أقول لها أنت والد قيصري ما تأخذيها لأنها ممكن تسبب مثلا زيادة في نزف الجرح، فهذه بلاشي منها. لكن في أشياء حلوة نعطيها، أشياء طبيعية، في أشياء تدر الحليب، بالعكس إحنا معاها. يعني من الضروري إنه المرأة توصل للدكتور تقول له والله أنا عادي، إحنا ما إحنا ضد، بس علمونا إيش تبون تاخذون. أيوه بالضبط، إيش تبون تاخذوا. يعني في أشياء شوية صعب إنها تأخذ، زنجبيل، قرفة، هذه الأشياء شوية مسيلة متهيألي. هذه كويسة، في أشياء أسوأ. أوكي، أنا ما أعرف لسه ما أعرف. لا في أشياء أسوأ، في يعني على قولتهم تحويجات كذا. لا في أشياء أسوأ. جميل جدا. يعني خلينا نقول نصيحة كبيرة لكل الحوامل وكل اللي أمهات جدد في رمضان، إيش الخطة اللي نمشي عليها؟ أول حاجة شرب الكثير من الموية للحوامل وللنفاس. أغلبهم يعني ما يشعرون بالعطش. وبعد في رمضان بعد يزيد الموضوع، وإحنا اسم الله الحين رمضان حقنا ما شاء الله الأجواء حلوة، فبالتالي ما تحسين وانتي في الصيف ما انتي حاسة بالعطش. أكثر حاجة يجون فيها الحوامل للطوارئ هي الجفاف. يجيهم عندهم انقباضات متكررة بسبب الجفاف، بسبب الصيام وعدم شرب الموية بشكل كافي. نعم. فيكون حاجة اسمها اللي يسميها الطلق كاذب، وممكن تصل إلى ولادة مبكرة. أوكي، الجفاف ممكن يعمل ولادة نعم. مبكرة. فيجب أن تنتبه لهذه واحدة من الأشياء المرة مهمة. نعم. سمعنا أو هو كان موجود من أول، ولكن شوية فترة نسينا الموضوع وكأنه رجع من جديد. القابلة أو الممرضة اللي تكون موجودة في البيت من بعد ما ولدت، بدأ ينتشر المفهوم. ما دورها؟ إيش تساعد؟ إيش تعمل؟ هل هي فعلا ضروري إنها تكون موجودة ولا خلاص الأهل دورهم أهم؟ طبعا إحنا القابلة هو إحنا مصطلح طبي اللي هو الممرضة المدربة للولادة الطبيعية. فهي تكون يعني جدا دقيقة في موضوع الولادة وما بعد الولادة حتى في العناية في الأم. دورها مرة حلو ممتاز ومتوفر في أماكن كثيرة، لكن لا يغني عن الطبيب. لا أكيد هو يعني بس كأنه صار شوية ترند الموضوع، يعني الدولة. أيوة، يعني بدأوا ينتبهوا لها. أيوة. صاروا مش القابلة قد ما هم يحبون اللي يجيبون الدولة مع احترامي الشديد لكثير من الدولات، في بعضهم غير مدربات بشكل طبيعي بشكل صحيح. خلينا نعرف مين هي الدولة تكون شخص عادي، لكن أخذ تدريب معين في اللي هو الولادة الطبيعية والتنفس والأشياء
الأشياء هذه، لكن ممكن يكون ما عندها أي باك جراوند طبي، ما تكون ممرضة. القابلة هي ممرضة، فإحنا القابلات إحنا نحترمهم جدا، وبالعكس لهم دور مرة فعال في المجتمع. لكن الدولة إذا كانت غير مدربة بشكل كويس، هذه ممكن تكون مشكلة بالنسبة لنا، خاصة إحنا كطبيبات، لأنه تعطي معلومات خاطئة للمريضة. وهذا اللي بيسبب بناء مضاعفات. على تجارب شخصية أو تجارب شخصية، يعني أو زي ما قلت لك تكون غير مدربة بشكل صحيح، ما هي عارفة على قولتهم الأشياء الأساسية الصحيحة. يعني إما اللي دربها ما عطاها المعلومات الكافية، أو زي ما تفضلتي بس مسبق عن تجارب وماشية عليها هي. جميل. خلينا نرجع للسيدة الحامل، وخاصة إذا كانت هي بكر وأول مرة ولسه نيو ماما، يعني هذه شوية تركيز عليها أكبر، يكون التغذية تكون عليها أكبر. نحن الحين في رمضان وهي تبغى تصوم، ما تبغى تزيد أيام وكذا، فتبغى تصوم. أوكي. التوازن في الأكل، إيش اللي نقترحه إنه تتسحر عليه؟ إيش اللي نقترحه إنها تفطر عليه؟ طبعاً يعني بالنسبة لها الفطور المثالي أو السحور المثالي. طيب إحنا نحب الأشياء اللي هي بروتينات، البيض، الخضار، اللحم، الدجاج، هذه الشغلات اللي إحنا نبغاها تزيدينها وتبعدين عن المقالي الله يرضى عليكي والحلويات. اشتهيتي زي ما اتفقنا قبل ما فيها إشكالية، حبة حبتين عن الخاطر، لكن يكون الأغلب متوازن بطريقة أنك في ألياف علشان نبعد عن وانتم كرام الإمساك بعد الولادة. في كثير نساء يصيبهم بسبب اللخبطة الهرمونية، وبرضو اللي هو الإدرار الحليب برضو ما يتأثر إذا كانت التغذية كويسة. خلينا نتطرق شوية للرضاعة. رضاعة الأم هي جسمها حساس، المفروض تغذيتها ممتازة. رمضان يلخبط يومنا. صحيح. نعم، فهذا يعني رمضان يلخبط يومنا، وكمان نيو بيبي، فالنوم يعني لك عليه. أكيد. طبعًا إحنا دايمًا للنيو ماماز نقول لهم إحنا بنساعدكم في الموضوع هذا بعد الولادة أكيد. حتى أثناء الحمل نعطيهم classes اللي هو عن الرضاعة الطبيعية. تجيهم أخصائية الرضاعة تتكلم معاهم عن الأشياء الصح والغلط أثناء الرضاعة بشكل عام، حتى مش في رمضان، في الأيام يعني في العادية. بشكل عام. نعم. في رمضان إحنا نحرص إنه والله طيب أنتِ ما قدرتِ ترضعين طبيعي، على الأقل شفّطي. أوكي. شفّطي وحطّي في الفريزر أو في الثلاجة علشان برضو البيبي برضو ينام. بس أنتِ ممكن صدرِك يكون ممتلي حليب. ما نبغى توصلين لمرحلة بعيد الشر إنه يصير عندنا احتقان في الصدر، وبالتالي حرارة وحمى نفاس. طيب تطرقتي لموضوع شفط الحليب. شفط الحليب يعني الأمهات في من يشفط وفي منهم تقول لك لا، صحيح. أنا أفضل إني أرضعه طبيعي. طول ما أنا قادرة. أيهم أفضل، وإيش الطريقة الصحيحة لشفط الحليب وأيضا حفظه الحليب؟ تمام. إحنا عندنا طبعًا نفضّل دائمًا اللي هو الرضاعة الطبيعية 100%، لأنها فيها اتصال جسدي بين الأم والطفل، ويكون الموضوع سبحان الله زي الرابطة بينهم، فيكون أفضل. لكن طبعًا في بعض الأمهات عاملات، في بعض الأمهات زي ما تفضّلت إنه البيبي نايم بس الصدر يمتلي ما شاء الله، عندها إدرار زائد، فبالتالي عشان نتفادى مضاعفات معينة نبدأ نشفط. الاحتفاظ بالحليب اللي مشفوط المشفوط. نعم. في الفريزر أو في الثلاجة. في الثلاجة له expiry date، وفي الفريزر يقعد في الأشهر. أوكي. أي نعم. أوكي، فما في مشكلة. فما فيها إشكالية. الفكرة فقط إنه يسجل بطريقة معينة متى تم اللي هو الشفط والاحتفاظ فيه، وينحط التاريخ، وبحيث إنك أنت حتى تعرفين متى اللي على قولتهم اللي أبكر تستخدمينه قبل. لكن كثير ما شاء الله تبارك الرحمن يستخدمون الشفاط ومستفيدين منه كثير. أنا شايفة والله هذا الجيل يعني ملاحظة إنه كثير بيستخدموا الموضوع. زي ما قلت لك، لأنه الأغلب أمهات عاملات. نعم. فحرام صحيح. ما يبون على قولتهم يخسرون البيبي الفوائد حقت الرضاعة، وبنفس الوقت إذا هي في البيت قدرت ترضع طبيعي. الحليب المحفوظ هو المفروض مليء بالفوائد. صحيح. بس ما يخسر أي لا أبدا لما يكون مفرزن ومحفوظ نفس القيمة الغذائية. طبعا القيمة الغذائية تتغير بتغير الوقت. نعم. طلعته
إيش الطريقة الصحيحة إنه أنا حاعطيه طفلي وهو بارد لا، طريقة؟ يتم تدفئته بطريقة معينة، مش دايركتلي على مش مباشرة على النار، لكن التحمية اللي هو بحمام مائي، حمام مائي، نعم. وتدفئة، ويتأكدون بس أهم شيء إنه ما يكون حار على الطفل، يتأكدون، وعادي طبيعي زي الحليب الصناعي. للأسف الحليب الصناعي يعرفون له أكثر من الحليب الطبيعي كيف يحمونه. لأنه خلاص جاهز وهي كم برضو ملعقة حطيناها صحيح، وخلاص بس والأمور برضو الحليب الصناعي لازم تتأكدين إنه الموية دافية دافية، كمان، نفس ما الفكرة. هي بالضبط. طيب أنا أبغى أتطرق لموضوع آخر وهو البيبي نفسه. أنا رمضان يعني أنا زيارات في الأيام الطبيعية زيارات رايحة جاي، صحيح. بس كمان في رمضان حتكثر الزيارات. آه، البيبي نفسه والله داخل يبوسوه طالعين يبوسوه. هذا غلط. هذه مشكلة طبعًا. يعني، ونحن فرحانين في البيبي، وعندي وحدة في البيت قاعدة أنا رايحة إمم. وجاية عليها لين الآن يعني الحين موجودة عندي. ما شاء الله أيوه تبارك الله، الله يبارك يا رب. فهنا يعني أنا حخجل إني أقول لا تبوسوا البيبي، لا تشيلوه، أنا حخجل. إي إيش صحيح. أتصرف؟ طبعًا للأسف هذه توعية مجتمع، إنه والله الطفل المفترض إنه ما يتباس، يا دوبك أمه وتبوسه وأهله وخلاص يعني، هذه حتى إحنا ما نفضّل إنه يكون direct. قريب إيه. فزي ما قُلت لك هي توعية مجتمع، والموضوع ما فيه حياة، هي بالنهاية نظافة ووقاية للطفل. فعادي يعني أنا ما أشوف إن فيها حاجة أو فيها حرج لو الواحدة تقول مثلًا يعني إذا شافت مثلًا لا بليز لأ ما يعني ما تقبّلي لا للطفل، دكتورة خلّينا صريحين، إحنا والله ما في ستات، إحراج. يعني نحن ستات تقول لك لا حماتي، لا بنتي، لا هي قالت لنا والله ما نزورها أو ثاني. شوفي، أو في المقابل إنِّك أنتِ مثلًا عند ناس معيّنة مثلًا اللي حاسة إنِّك أنتِ ما تقدرين تجرحينهم بهالكلام، بالضبط. لا تخرجين البيبي خلّيه جوا. أوكي، ما طلعت ولدنا. بالضبط، ونايم مسكين ما يحب الإزعاج نايم، أحسن أوكي. لِك، أوكي. ولا ييجي التهابات صح؟ صحيح، يعني أنا حادخل في دوامة كبيرة. أيوه. أمّا الناس اللي أنتِ تمونين عليهم ما فيها أبدًا حرج إنِّك أنتِ تقولين لهم والله يُفضّل، إحنا نقول لهم يُفضّل أصلًا ما ينباس، ما يتقبّل الطفل هالشغلات هذه، ويعني زي ما قُلت لِك توعية المجتمع مرّة مهمة يعني. هي الفكرة إنه الجراثيم موجودة، أنت شخص بالغ ممكن تنقل لطفل ما عنده مناعة هذه الجراثيم والبكتيريا، نعم. فبس. السيدة النفاس اهم. ممكن تدخل في بعض من الحالات أو المشاكل. اهم. أيوه، من الولادة، اهم. يعني والله قيصري، والله الخياطة، إمم. والله صار عندها انفصال، صار عندها يعني بعض المشاكل اللي ممكن تتعرض لها من بعد الولادة. خلّينا كذا نسردها. تمام. طيب إحنا طبعًا على حسب الولادة، إذا كانت ولادة طبيعية واحدة إذا كانت طبيعية 100%، إحنا إمم، نتكلم بدون جروح، بدون بدون شيء، حاجة، إيه. ممكن يصير معاها من غير شر نزف بعد الولادة، فعشان كذا المفترض إنها تاخذ فيتاميناتها بشكل روتيني، حديد، تعويضات بالأكل، عشان يعني تعوّض اللي فقدته في الولادة. لأنه هي بالنهاية حتعتني في طفل، فإنسانة عندها فقر دم نزفت بعد الولادة، هذه يعني يبي لها على قولتهم تضبط روحها علشان تقدر تعتني في الطفل. هنا يخلّيني سؤال، كل وحدة تولد اهم. حيصير عندها فقر دم والّا لأ؟ لأ، إذا كان دمها قبل الولادة ممتاز، وهذا يرجع للعناية أثناء الحمل، وتفادي إنه يكون في فقر دم أصلًا أثناء الحمل، check up روتيني، تحاليل دم، تاخذين فيتاميناتِك بصورة كويسة، فبالتالي تتفادين، لأنه إحنا أي ولادة فيها فقد دم. حتى الولادة الطبيعية فيها فقد دم، لكن درجات، فإحنا ما نقدر نضمن كل الولادات ممكن يصير فيها من غير شر المضاعفات اللي هو النزف الشديد بعد الولادة، فما نقدر نضمن أنتِ من أي صنف من النساء، فنضبط الدم من بدري علشان نتفادى إنه ينزل معانا الدم. جميل جدًا. والقيصرية طبعًا تمام. والقيصرية الموضوع نفس الشيء، القيصرية ممكن يصير فيها نزف، نفس الشيء فيها فقدان دم، وفيها التهاب في الجرح لا سمح الله، هذه الشغلات علشان كذا العناية في الجرح مرة مهمة. يعني العناية لما نقولها على قولتهم نحط عليها برضو خطوط كثيرة، لأنه الأغلب يخاف من جرحه. نعم. ما تمسك الجرح، ما تغسله، ما تعتني فيه بطريقة صحيحة، مع إنه إحنا نعيد ونزيد في كل زيارة، في كل الدكاترة لما يدخلون على المريضة يقولون لها انتبهي لجرحك، امسحي عادي، خذي شاور، بس أهم حاجة تجففي المنطقة كويس، لا يجي رطوبة، كلها هذه المعلومات نقولها، لكن للأسف في البعض يخاف. وهذا يعني خوف طبيعي من بعض النساء، لكن هنا يجي دور اللي معها الدعم.
زوجك ممكن يمسح لك على الجرح، أمك، أختك، أي أحد ممكن يعتني في الجرح إذا كان عندك أنت رهبة من جرحك. في منهم يخاف يطالع الجرح، يخاف يطالع الجرح. إحنا كثير ناس تجيني تقولي أنا ما طليت على الجرح للحين. يصير عندها بانيك. صحيح. يصير عندها بانيك للموضوع. هذه حالات نعتبرها طبيعية، أمورنا تمام. الدعم مهم. نرجع كمان للتوعية الدكتور وتوعية والكلاسات اللي بتنعمل للسيدات اللي هم قبل لسه الولادة. يعني قبل الولادة، لسه نيو ماما لسه، وحتى اللي لها كم ولادة برضو بنرجع لها ثاني مرة. أنا أبغى أرجع ثاني مرة للتوعية. المراكز السعودي الألماني ما قصرت، بتحاول قدر المستطاع. ما هي النتائج للموضوع؟ هل شايفين أنه في إقبال عليها ولا لا؟ شايفة أنا والله خلاص أمي ولدت حسوي زيها وخلاص. إحنا ما شاء الله تبارك الرحمن نسبة الوعي عندنا مرة ممتازة. مريضاتنا، خاصة مريضاتنا اللي متابعين معنا من بدري، حلو، من بداية الحمل للنهاية، لأنه في بعضهم يجون مثلا في النص، تكون مثلا متابعة في مدينة أخرى أو ما شابه، فلا اللي من بدري تلاقين ما شاء الله يعني توعيتها ممتازة. يعني حتى تدخل غرف الولادة وهي عارفة حقوقها، عارفة إيش تبغى. إحنا نتكلم معاهم بشكل تفصيلي حتى في العيادات وفي الرعاية الطبية، بأنه نتفادى من غير شر أنه يصير عندها حاجة هي مش عارفتها. لأنه الأم لما تكون مش عارفة أو في جهل، منطقة الجهل هذه مرة سيئة، تصير خايفة. الخوف من المجهول طبعا. فلما أنت تقولي لها والله إحنا الموضوع كذا، متى نجي للطوارئ، إيش نتوقع من الدكتورة عند الولادة، إيش اللي هو سبل الراحة أثناء المخاض، الأدوية اللي موجودة لتخفيف الألم، كلها هذه تعطيها والله أوكي أنا عارفة، لا الدكتورة كلمتني في كذا وفي كذا، أنا بشوف كذا، إذا ما زبط حاخذ كذا. هي عارفة الستيب وايز حقتها، إحنا زي الدرج. فبالعكس ما شاء الله تبارك الرحمن نسبة الوعي عندنا، وإحنا أنا ما أحب أسميها خطة الولادة، لكن تكون واحدة عارفة هي إيش تبغى. أوكي. هذا الشيء المهم عندنا. الوعي يخليها هي حاطة الخطة من راسها قبل لا تقول لها الدكتورة. يعني إحنا هذه لما حد يجوني يقول لي دكتورة أنا عندي خطة ولادة، أقول لها يعني خطة الولادة إيش؟ إن شاء الله نولد بالسلامة، لكن أنت لازم تعرفين إيش حتمرين فيه وإيش خياراتك. لأنه إحنا زيك، إحنا نقول إن شاء الله إنه الولادة تكون سهلة وميسرة، لكن فيها مضاعفات من غير شر، هذه ما نعلم فيها إلا أثناء الولادة. فعلشان المريضة تكون عارفة إذا فيه مضاعفات معينة إيش حنسوي، إذا في حاجة مثلا التهابات معينة إيش حناخذ، نتفادى من غير شر الجلطات بعد الولادة بأدوية معينة، نمشي بسرعة، نتحرك، يعني أشياء لما إحنا نكون معلمينها المرضى في العيادة قبل ما تدخل في ستريس حق الولادة نفسه، تتغير مفهومها كثير. لأنه المرأة أثناء الألم خلاص تفقد السيطرة على نفسها، ما راح تفهمك حتى لو أنت تتكلمين معاها بطريقة يعني منطقية، ما في منطق، ما هي معاكي. إيه ما هي معاكي. الألم كثير، كلنا نخاف من الألم، يعني صحيح. مش بس السيدة الحامل أو الولادة، أو كلنا نخاف من الألم طبعاً. وذكرتي إنه السيدات في منهم يجي عارفة حقوقها بالضبط، فتيجي من البداية تقول لك أنا أبغى إبرة ظهر، أنا ما أبغى أتألم بالضبط. إبرة الظهر ما هو دورها، كاتبين بالملف وجايبين لها كل حاجة ومضبطين لها الأمور من غير من غير ما تطلب. لا هي يعني اللي تبغى وإحنا عارفين إنها تبغى، نكتب لها بملفها أنه هذه المريضة تريد إبرة الظهر، فأول ما تدخل تشوفها الأخصائية تفتح ملفها، هي تبغى إبرة الظهر، فأول ما تدخل في المخاض الصحيح هذه لها دكتور التخدير وجاهزين وأمورها تمام، والولادة ويا سلام أكيد. وكلنا طيبين. أكيد. والله يعني ريحتينا، يعني طبعاً. أثلجتي صدور كل السيدات. هو اللي مخيف لما تجيكي مريضة مش عارفة إيش تبي، هذه المنطقة. أما اللي عارفة يا سلام تريحنا كثير. ممتاز. معلومات مهمة. يعني خلينا نقول نصيحة كبيرة لكل سيدة حامل مقبلة على ولادة في رمضان أو حتى نفاس في رمضان، إيش تقولي له؟ انتبهي لصحتك النفسية قبل الجسدية. حلوة النصيحة. يعطيك العافية دكتورة، شكرا لوجودك معنا. حياكي والله انبسطت أهلا وسهلا فيكي، ونحن انبسطنا معاكي كثير. وأيضا نقول شكرا لكل اللي تابعنا في هذه الحلقة، شكرا جزيلا لكم مستمعين وأيضا مشاهدين. كنتوا مع حلقة من بودكاست ملفات طبيب المقدم من السعودي الألماني الصحية. نراكم في حلقات جديدة ونرعاكم كأهالينا.